صديقاتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير، تكونوا لاباس. انا ça va الحمد لله، ما قعدتش بزاف، ما قعدتش قد اللي فات. انا قعدوا لي يومين في الجزائر ونروح ان شاء الله 2 jours، donc غدوه في الليل نروح. تسمى قعد لي اليوم وغدوه ان شاء الله، غدوه في الليل، parce que البارح وين ريكوبيريت باسبوري. donc غدوه في الليل. خصتني بلاد فيها بحر، فيها énergie شابه، بلاد jamais رحت لها. خصني voyage طويل طويل نريح فيه. عباكم معيت هاد الشهرين واش جوزت، ربي وحده اللي عالم، ما كاش انسان عالم بيا من غير ربي سبحانه. سوفريت. علاش تشوفوني يوميا نلبس classique؟ parce que ملي نوض الصباح وانا خدامه حتى العشيه، نفطر، ندخل للدار، نبدل، نعاود ندير story، نعاود نخرج، نعاود نفطر برا، نعاود نروح نخدم. حياتي هذه هي حتى الفجر، ندخل نرقد، نعاود نخرج نخدم. parfois والله ما نرقد، ندخل للدار نشوف série ولا زوج، نريح شويه، 6 تاع الصباح نعاود نحكم l'autoroute شرق غرب، l'autoroute شرق غرب. هذيك راهي شاهده عليا. عيت vraiment، طبت، mais pour la bonne cause. انا شوفوا نخدم 20 خدمه، 30 خدمه، 100 خدمة à la fois، ماشي خساره. المهم نعيش le bonheur اللي راني متمنياتو، المهم نعيش الحياة اللي راني نحلم بها. ما تهمنيش malgré que جاتني في الصحة اني مريضه، il fallait ندخل اليوم لل bloc، روبورتيتو حتى نولي من ال voyage تاعي وحتى نفري كاع واش يلزم. قلت امي دامت المت قلبي هاني. ولا غير fallait ندخل ال bloc en urgence. عندي un kyste كبير في le sein تاعي ومتقلق بزاف، زاد كبر لي وراه يوجع فيا. مع الاول ما كانش يوجعني، mais دوكا راه يوجع وكبر. كان فيه 4 سنتيم، دوكا فيه 6 سنتيم. دوكا راني كي نمس نحسلو بلي vraiment راه كبير. donc c'était prévu نوبيري البارح. المهم donc je sais pas est-ce que راح نولي قريبا للسوشيال ميديا ولا ما راحش نولي، mais اخر يوم راح تشوفوني فيه هو نهار العيد. و les stories تاع نهار العيد راني موجدتهم déjà، parce que انا نهار العيد ما حاش نكون في الجزائر، donc راني already موجده. donc je sais pas est-ce que كيعيطوا لي pour شرع نعاود نهبط باش نشارعهم، ولا l'avocat تاعي يقدر يستكلف. هذه اللي مازال ما على باليش، donc تبان avec le temps. mais انا اللي على بالي بها بلي غدوه في الليل ال vol تاعي Alger Paris، Paris واحد البلاد، هذيك البلاد بلاد واحدة اخرى، ومن بعد نقعد ديك البلاد 10 ايام، بعد نروح بلاد واحدة اخرى نقعد 10 ايام. و je sais pas est-ce que حنا نقدر نبارطاجي معاكم ولا لا لا، parce que نحب نرتاح. I don't know، نتوما من بعد تقولوا لي. et concernant نهار العيد، راح يكونوا catégorie تاع الناس معايا، راح يكونوا catégorie كبيرة تاع الناس ضدي، parce que حنا généralement في السوشيال ميديا كاين انواع واشكال من الناس. كاين ناس ما على بالها بحتى واحد، ما تكومونتي، ما تهدر، ما دير j'aime، ما دير abonner، ما دير والو، تشوف وتراح. كاين catégorie deuxième تاع تحبك كشخص، كانسان، تاع دير واش دير، تخرج وين تخرج، تكون واش تكون، ما على بالهاش بك، تحبك كشخص، تحب روحك انت. هادو نعمة الناس هادوما. كاين catégorie تاع الناس واحدة اخرى اللي تلعبها متشدده، تولي تنصح فيك في التعليقات، تسبك في التعليقات على اساس راهي تنصح فيك. وكل اناء ينضح بما فيه، سواء تعليقك ولا كلامك ولا تعبيرك يعبر عن شخصيتك، ولا وما يقيسنيش انا، ما يخصنيش وما يعبرش عليا. انا لحقت لمرحلة معينة من الوعي وين والله ما ولا تهمني حتى حاجة وحتى شخص، parce que انا كي نمرض واحد ما يجي يدقدق لي على بابي، كي جوزت يامات كحوله واحد ما جا سقسى عليا. donc والله ولات حاجة ما تهمني والله. خلو هاد ال sujet لنهارو، parce que اذا بديت نديتاي راح نقعد هنا. كنت تشوفوا هذيك la vidéo تاع العيد يا البنات، حيا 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 حيا، على بالكم c'est incroyable. mais vrai des fois لازم نكسروا حاجز الخوف pour avancer dans la vie. des fois لازم نديرو هذيك ال pas الواعره، الخطوة الواعره باش ننتقلوا لل next level. انا لو كان ماشي الناس كيما هادو، عمري ما كنت راح ننتقل لل next level، عمري ما كنت راح نتصالح معاكم ومع ذاتي. لو كان ماشي ناس كيما هادو، عمري ما كنت راح نافونسي pas كبيرة بزاف كاع هكا في وقت قصير. اني assortie مع البارفان تاعي، نحيت الفلتر، ما باش كنت دايرة راني شابه بلا فلتر. البنات لا لا. حبيت نقول لكم بلي la dernière fois وريت لكم بارفان تاع Bedouin، هذاك اللي فيه الثلج الداخل. يعيطوا لي الحوانت يبعثوا لي في انستغرام: مايا رانا rupture، اهدري مع Bedouin نقولها تبعث لنا. قلت لهم صبروا صبروا، Bedouin ما عندهاش بارفان واحد، عندها ثلاثه، وانا نموت على زوج. Bon، Évasion الاخر قدم، mais انا عندي هاد البارفان تانيت تاع Bedouin، هذا اليسيا اللي جاي في الغوج هذا ثاني البنات، ريحتو شمو تشوفوا، هذا نموت عليه انا نديرو غير هو هاد الايامات. Voilà كيفاش يجي le packaging، يجي هكذا le parfum يجي هكا، تلقاو في les cosmétiques، راهو داير حاله. صحاباتي، الحاجة المليحه في les parfums تاع Bedouin que chaque parfum يريح ريحه spéciale. كيما هذا يريح شغل ريحه الورد كي يتخلط مع الشمس، ريحه النقا، البنه، ريحته تتفيكسا parfaitement في la peau، في les cheveux، في le corps، في حوايجكم، ريحته تهبل. وشوفوا، c'est rare وين نلقاو parfum entre 160 و 170 ويريح بهاد البنه. وتاني قلت لكم chaque parfum عنده ريحته spéciale، كيما كاميليا يريح يقعد كاميليا numéro 1 بالنسبة ليا، وهذا numéro 2. Chaque parfum عنده الريحة تاعو كيفاش يريح spécial، كيما اليسيا ريحتها parfaite و spéciale spéciale، كي تشموها تفهموا. تلقاوها disponible كاع les cosmétiques en Algérie، c'est juste قول لهم يعطوكم les testeurs، تشموهم وخيروا واش يعجبكم. Mais انا le coup de cœur du moment، ال parfum تاع العيد نسموه. تبعوا معايا، كي تروحوا عند les cosmétiques قول لهم اعطونا البارفان تاع العيد تاع مايا اللي يدير entre 160 170 هكذاك، تلقاوه في هاد les prix. هاوليك كيفاش جاي de près باش يبان لكم اكثر. هاوليك صحاباتي، حوسوا عليه في les cosmétiques تلقاوه. قول لهم عطونا نشمو les testeurs تاع les parfums تاع Bedouin، يعطوكم شموهم. Malheureusement الحلقة الاخيرة toujours مع مايا، رانا حزنانين toujours la واش عندنا؟ عندنا شوربة فريك الله، عندنا الحريره، وعندنا حريره vermicelle. نحلو حتى ال dernier. صح فطوركم. كاين واحد قال عليا ما يرجع راهي في demi-finale، نهار العيد ورينا la finale. ما يحدث demi-finale des champions ولا قولي صافي. عاديه. تسمى نهار العيد سناو demi-finale عندي وعنده. انا الجزائر.